مساء الهنا والسعادة، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين وكل الأمة الإسلامية طيبة وبخير يا رب العالمين. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض الصوبيا وهنعمل مع بعض بودرة العناب. هنحضر الحاجات دي علشان إن شاء الله بإذن الله رمضان تكون الحاجة دي عندنا كده محطوطة في التلاجة، تبقى سهلة التحضير. لما نيجي في أي وقت نعوز نعمل تبقى الحاجة دي جاهزة. الحاجات دي طبعا من مشروبات رمضان اللي طبعا كتير من الناس بيحبها، وانا بصراحه بحبها جدا. بس في البدايه بقى اللي محطش لايك يحط لي لايك، وما تنسوش اللايك يا حبايبي. وبشكر حبايبي اللي بيرفعوا لي على المنتدى، طبعا مردوده لكم ان شاء الله. يا ريت لما الفيديو ينزل كلنا نحط لبعض كده على المنتدى علشان المشاهدات تزيد والفيديو يتشاف ما يقعش، لان بجد احنا بنتعب في الفيديوهات قوي. يلا بينا نقول بسم الله ونشوف مكوناتنا ايه. انا معايا كوبايه ونص سكر بودر، ومعايا نص كوبايه من اللبن البودر، معايا نص كوبايه كريم شانتيه، معايا نص كوبايه من النشا، ومعايا 3 معالق جوز الهند بس تكون ناعمه جدا جدا. وهنا معايا كيس من الفانيليا. هي دي مقاديرنا، المقادير دي هتكفينا ما شاء الله شهر رمضان، جنب طبعا عصاير تانية احنا بنعملها. وهنا هقول بسم الله كده ويلا بينا نلم كل المواد الجافة مع بعض. عايزة اقول لكم والله طعمها جميل جدا جدا. انا كنت نازلة قبل كده بالصوبيا بس كانت الطريقة مختلفة شوية، بس الطعم بجد جميل جدا جدا. انا هنا نزلت كده بالمكونات الجافة كلها، ويا ريت ما نحطش طبعا فانيليا كتير لان الفانيليا اصلا بتمررها. انا هحط كيس واحد على الكمية دي كلها. وهنا بصوا كده جوز الهند هنا ناعمة جدا، انا برضو جبتها وطحنتها وبعد كده حطيتها في قلب المصفى كده ونخلتها، وما شاء الله هتدي ريحة جميلة جدا جدا. زي ما انتوا شايفين المكونات بسيطة جدا وسهلة وبجد طعمها جميل جدا جدا. هنقلب بقى كل المواد الجافة كده مع بعض كويس جدا علشان كله كده يبقى مع بعض وتبقى الصوبيا بتاعتنا جميلة ما شاء الله. عايزة اقول لكم ريحتها جميلة جدا جدا، كمان الفانيليا هنا وجوز الهند عطيها ريحة تحفة بجد. عندي هنا بقى برطمان ناشف كده ومفهوش طبعا نقطة مية، لاني لو البرطمان مندي مش هينفع ان احنا نحط اي حاجه فيه لان الحاجه هتبوظ معانا وخساره طبعا احنا مكلفين الحاجه. هنا بقى زي ما انتم شايفين ما شاء الله الكميه ملت لي برطمان. هنا هنجرب مع بعض كده برضو وهنشوف الصوبيا اذا كانت النتيجه حلوه ولا لا. وبامانه هقول لكم انا هنا فضيت كده كوباية من الحليب وحطيت معلقتين من الصوبيا وهضربهم كويس جدا في الخلاط ونشوف النتيجة بقى في الآخر. بس بأمانة هي طلعت جميلة جدا جدا، وكمان هتوفر لي بدل ما اشتري من بره. لا انا عملت هنا ما شاء الله برطمان هيقعد معايا طول شهر رمضان ان حيانا ربنا ان شاء الله باذن الله. شايفين هنا وانا بصبها القوام بتاعها جميل جدا جدا، والريحه بجد تحفه جدا، وما شاء الله كده عامله كده رغاوي كده من فوق اكننا بامانه جايبينها من بره. طعم ما شاء الله وريحه. وهنا يلا بينا ندخل على المشروب التاني. انا هنا معايا 4 كوبايات من العناب، ومعايا 4 كوبايات من السكر. طبعا انا هنا عامله كميه، انتوا عايزين تضاعفوا الكميه ضعفوها، عايزين طبعا تعملوا كوبايه وكوبايه هتعملوا. انا هنا عامله 4 كوبايات و4 كوبايات. هنا هنطحن بقى كده العناب، تكون المطحنه بتاعتنا ناشفه وزي الفل، ويلا ناخد حبه حبه كده ونطحنهم. كمان العناب من الحاجات الجميله جدا جدا، بيبقى مشروب ساقع كده في رمضان بيبقى بجد تحفه. زي ما انتوا شايفين معايا حطيت كده حبه. طبعا العناب ما بيتغسلش يا جماعه ولا اي حاجه، العناب بنجيبوه وبنطحنوه على طول، يا اما بنرقدوه يا اما بنحطوه على النار. بس النهارده الطريقه دي بجد سهله وجميله جدا، وانا حبيت اعملها علشان انتوا عارفين ان رمضان للعباده وللصلاه طبعا، ورمضان طبعا لحفظ القران، ما نقفوش كتير في المطبخ. رغم ان مفيش حد ما بيقفش، يعني كل الامهات بتقف، بس ربنا يقوينا ويعيننا. عايزين احنا نسهل على نفسنا على قد ما نقدر. زي ما انتوا شايفين طحنت كويس جدا، وبعد كده جبت المصفى كده ونخلته. وزي ما انتوا شايفين طبعا الخشن اللي طلع دوت انا هطحنه تاني، والناعم دوت هو اللي انا هستخدمه. انا هنا ضربت بقى الكميه كلها، شايفين ما شاء الله اللون وريحته جميله جدا جدا. انا بقى هجيب كده بوله واسعه شويه، ونحط بقى طبعا العناب بعد ما اتضرب، ونحط كمان السكر على بعض كده علشان كمان نجرب بقى كوبايه كده من العناب علشان نشوفوا العناب بتاعنا نتيجته ايه.
بس بجد جميل جدا جدا. اول ما تقومي من النوم كده الصبح تروحي عامله لك شويه كده يبردوا، تروحي حاطاهم في قلب التلاجة على الفطار، يبقى ساقع معاكي ويبقى جميل جدا جدا. انا هنا حطيت كده الاتنين على بعض زي ما انتوا شايفين معايا. هقلب كويس جدا، وبرده هجيب كده برطمان نضيف ويكون ناشف، ما يكونش مطرح اي حاجه علشان ما يلقطش، الحاجات دي بتبقى حساسه وبتلقط على طول. هنا بقى هعمل كده كوبايه معاكم، هنزل بمعلقه ونص كده من بودره العناب، وتكون الميه كده سخنه جدا، وهنزل بقى كده هصب كده في الكوبايه. اللي حابب بقى ان هو يضيف سكر تاني يضيف. انا طبعا استكفيت خلاص بالسكر اللي انا حطيته، يا دوبك بس الميه هتغلي واحطها كده في قلب الكوبايه على البودره بتاعه العناب. ما شاء الله، ولا هحتاج سكر ولا هحتاج اي حاجه تاني. بجد هو كده طعمه مظبوط جدا، ما شاء الله جميل جدا جدا. زي ما انتوا شايفين كده، شايفين لون العناب، والطريقه بسيطه جدا وسهله. وبنريح طبعا بدل الوقفة الكتير في المطبخ، نقف يوم واحد ونتعب وفي الاخر نرتاح. هنا بقى عندي كده البرطمان بقى ناشف، هحط بقى كده زي ما انتوا شايفين. وكمان انا ما رميتش الخشن اللي طلع، لا انا برضو هوريهولكوا دلوقتي عملت فيه ايه. هنا طبعا شوفوا الصوبيا عامله ازاي، عامله رغاوي وطعمها والله جميل جدا جدا. زي ما انتوا شايفين ما شاء الله بجد تحفه. هنا بقى معايا العناب، عايزه اقول لكم ان الكوبايه سخنه جدا، يعني بجد مش عارفه امسكها، بس انا عايزه اوريكم اللون. ما شاء الله اللون جميل جدا جدا، والطعم بجد خطير. وهنا طبعا عملت برضو فنجان صغير كده من اللي كان خشن كده اللي احنا شفناه مع بعض في قلب المصفى. انا عملت منه كده برضو فنجان صغير، بس انا هجيب برطمان صغير وهحطه فيه، مش هحطه طبعا على ده خالص، ده هيبقى لوحده وده هيبقى لوحده. وهنا بصوا طبعا الفنجان الصغير دوت انا عملته من الخشن اللي اتفضل، وهو دوت اللي اتفضل. انا قلت حرام مش هرميهم، هشوف برطمان صغير كده ازاز وهحطهم فيه. بس انا برضو حبيت اوريكم ان احنا ما رميناش حاجه منه خالص. ما شاء الله طالع جميل جدا جدا. هنحط ده لوحده وده لوحده، وزي ما انتم شايفين هو ده فيديو النهارده، فيديو سهل وبسيط. يا رب فيديو النهارده يعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك والشير وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد باذن الله. حبايبي اشوفكم في فيديو جديد ووصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.